مدينة تقع في شمال ألمانيا على نهر اللاين، وهي عاصمة ولاية ساكسونيا، وتعرف أيضاً بمدينة المعارض. كانت هانوفر لمدة طويلة محكومة من التاج البريطاني، والشيء الغريب إنه العائلة المالكة ما زالوا محتفظين بألقابهم لليوم. خليكم ويانا على مود نتعرف على قصتها وناخذكم بجولة لأهم الأماكن السياحية بها، وأيضاً نغوص بتاريخها واقتصادها. أصبحت هانوفر عاصمة ولاية ساكسونيا السفلى منذ سنة 1946، ويبلغ عدد سكانها 520 ألف نسمة. وخلفنا يوجد المحطة الرئيسية لهانوفر، هانوفر هولبانوف، ومقابلها يوجد نصب الملك. يعود التمثال للملك إرنست أغسطس اللي استمر حكمه 14 سنة. هو الابن الخامس للملك جورج الثالث، وهو عم الملكة فيكتوريا الأولى. راح أخبركم أكثر عنه، بس هسه خلونا ويا المحطة الرئيسية لهانوفر. صنفت كواحدة من محطات الدرجة الأولى بألمانيا، وكل يوم يستخدمها أكثر من 250 ألف راكب، ويمر بها 622 قطار. وبعد خروجكم من المحطة الرئيسية لهانوفر راح تلقون مقهى غبكة، وبالقرب منه تمثال الساعة اللي هي واحدة من مواقع اللقاء التقليدية بهانوفر. وبالنسبة للساعة الحالية هي نسخة طبق الأصل من الساعة الأولى اللي كانت مجهزة لمحطة الأرصاد الجوية، واليوم تستخدم كمعرض للصور لأهم الأحداث بالمدينة. وهسه وصلنا دار الأوبرا لمدينة هانوفر. تقع دار الأوبرا الكلاسيكية على امتداد شارع جورج، تم بنائها سنة 1852، ولكن تم تجديدها باستمرار للحفاظ على رونقها. وتقدم الأوبرا عروض مميزة خلال الموسم اللي يمتد من شهر سبتمبر حتى شهر يونيو. هذا النصب هو ذكرى وتخليد للضحايا اليهود في الحرب العالمية الثانية. شوفوا هذه البناية قد حلوة للدويتشه بان. وبالنسبة لاقتصادها تملك هانوفر مصنع فولكس فاجن للسيارات، اللي هو أكبر مصنع ضخامة بالجهة الشمالية لألمانيا، بالتعاون مع مصنع الكونتيننتال لتصنيع الإطارات. وتملك أيضاً أكبر شركات التأمين العالمية مثل شركة تالانكس وشركة VHV. الشيء الحلو بهانوفر وكل شيء تميلها إنه وين ما تمشون تلقون النصوص موجودة. مثلا هذا هو تشبيه إنه حاطين وجه وعلى إيد مكتوب إنه محطوط سنة 1976. تملك هانوفر مطار دولي بالإضافة إلى ميناء بحري حيوي. وتوفر هانوفر المواصلات العامة من قطارات وباصات تسهل عليكم الوصول لأي مكان تريدوه. وإذا كان عندكم عوائل فالأفضل تأجير سيارة، ورح نحط لكم رابط بالشرح بأحسن وأرخص العروض. هذا الرات هاوس اللي هو مجلس البلدية. يوجد مبنى البلدية الجديد ميدان ترام أمام بحيرة ماشتايش، وأجزاء كبيرة منه مفتوحة أمام الجمهور. وتحت قبته توجد 4 نماذج مجسمة تظهر هانوفر بمراحل مختلفة من تاريخها. هسه حنراويكم هنا شلون تطورت مدينة هانوفر. كانت بدايتها من كانت قرية صغيرة لصيادين الأسماك. هذه هانوفر عام 1939 قبل الحرب العالمية الثانية. هاي المدينة عام 1945 بعد الحرب العالمية الثانية، وتبين حجم الدمار الكبير اللي تعرضت له المدينة اللي وصل 85%. صحيح اتدمرت مدينة هانوفر بالحرب العالمية الثانية، ولكن على الأنقاض نشأت مدينة مخططة وحديثة وعالية التصنيع. وهذه هانوفر اليوم. وسميت هانوفر بمدينة المعارض لكثرة المعارض المقامة بها، وأهمها معرض سبيت اللي يقام سنوياً ويعد أكبر معرض في مجال الحاسوب والاتصالات بالعالم، وأيضاً معرض هانوفر الصناعي. طبعاً ما قلت لكم معلومة عن الرات هاوس، هو المكان اللي يتزوجون به. وإذا تشوفون هنا أكو عرسان يصورون. وتقدرون تصعدون للقبة اللي ترتفع حوالي 100 متر عن طريق مصعد خاص ياخذكم من منصة المراقبة، وهذا الارتفاع يجعل المبنى مرئي من جميع الاتجاهات بالمدينة. تم بناء عام 1913 وكلف 10 مليون مارك، والمساحة مالته ويا البارك المحيط به 10 هكتار. وبالنسبة للفنادق بهانوفر تعتبر رخيصة نسبياً، ويتراوح سعرها بين 25 ل 75 يورو لليوم، طبعاً حسب الفندق والموسم. وراح نحط لكم رابط بالشرح بأرخص وأحسن العروض. تم
حفر بحيرة ماشتاش في فترة الكساد الاقتصادي الكبير اللي عانت منه هانوفر للحد من الفيضانات وكوسيلة لتقليل البطالة الجماعية. تم الانتهاء منها سنة 1934. أمر الملك ويليام الثاني بناء الرات هاوس على شكل القلعة مالته، ويتم تجديد مياه البحيرة عن طريق مضخة لأن تفقد كل يوم 1 سنتيمتر من ارتفاع. هاي اللي برا هي بحيرة ماش. طبعا تقدرون تأجرون قارب، احنا ردنا بس ماكو وقت، لازم من وقت من الصبح تجون تأجرون على المرة الجاية. وبالهواء الطلق على ضفاف البحيرة يقام مهرجان الماشنسي فيست يحضر أكثر من 2,000,000 شخص ويستمر حوالي 19 يوم من شهر أغسطس، وتكون أمسيته مصحوبة بحفلات موسيقية. اليوم عطلة وازدحام وايد ناس بالمكان. وعلى طول الشاطئ الشمالي للبحيرة يتم اجتياح الكورنيش من قبل مجموعة عالمية من أكشاك الطعام والشراب اللي بدورها تقدم أطباق شهية من البرازيل وأسبانيا والفيتنام وكندا واليابان وجنوب أفريقيا، وأيضا الأطباق الألمانية مثل الكاريفوست. ومن معالم المدينة ساحة الفاترلو زويلة، سميت على معركة الفاترلو اللي وقعت بين الإمبراطورية الفرنسية والتحالف السباعي اللي كانت جزء منه هانوفر. وعلى أثر هذه المعركة رجعت ملكية هانوفر للعرش البريطاني وديرت من قبل أصغر شخص بالعائلة المالكة. هذا نهر اللاين اللي يمر بالمدينة. واستمر الحكم الملكي البريطاني لهانوفر لحد ما وصل للملكة فيكتوريا، ولأن الحكم بهانوفر لا يورث لامرأة انفصلت هانوفر واستقلت واستلم الحكم عمها أرنست أغسطس اللي تمثاله موجود أمام المحطة المركزية. هذا تجمع الأسواق بمركز المدينة. وبقت هانوفر مستقلة لحد سنة 1866 عندما ساندت هانوفر الطرف الخاسر بالحرب النمساوية البروسية اللي حدثناكم عنها بفيديونا عن لوكسمبورغ، وخلينا لكم الرابط أعلى يمين الشاشة. وبعد الحرب سيطرت بروسيا على هانوفر وصارت جزء منها، وبسنة 1871 صارت جزء من الإمبراطورية الألمانية اللي لعب القائد بسمارك جزء كبير بتشكيلها، واللي خبرناكم عنها بفيديونا عن مدينة برلين، واللي يحب يشوف الفيديو حطينا لكم الرابط مالته أعلى يمين الشاشة. وواحد من أقدم المباني بالمدينة هو مبنى البلدية القديم يرجع بناءه للقرن ال15، وتحتوي واجهة المبنى على أجزاء من الأسلحة وصور الأمراء. وبالقرب منه توجد كنيسة السوق، هي واحدة من 3 كنائس بالمدينة القديمة تعرضت للتخريب بالحرب العالمية الثانية ورجعوا رمموها سنة 1952، وتعتبر الكنيسة أحد أهم مراكز الجذب السياحي بهانوفر. وقبل ما أنسى، تعرفون أنه هانوفر أول مدينة ألمانية تستخدم اللغة العربية بوسائل المواصلات؟ وهسه وصلنا للحديقة الكبرى اللي هي واحدة من أكبر الحدائق الباروكية تميزاً في أوروبا. هنا عمار دا يحضر الدرون على مود يطيره. ويمتد تاريخ الحدائق إلى عدة قرون، وهي إرث من ملوك هانوفر. وتستضيف الحدائق المسابقة الدولية للألعاب النارية اللي تستمر 5 ليالي، وتنظم من قبل أفضل المختصين في الألعاب النارية. وهذه جامعة لايبنز. وتأسست الجامعة سنة 1831، أي بعد 17 سنة من تأسس المملكة الهانوفرية، وسميت على اسم الفيلسوف والعالم جوتفريد لايبنز، هو من وضع علم التفاضل والتكامل، وهو أيضا أول من اخترع الآلة الحاسبة. وانتهت رحلتنا بهانوفر، وهسه بدأ مشوار الرجعة للمنزل. وهسه صار وقت تسوون لايك وشير على الفيسبوك واشتركوا بالقناة وخبروا أهلكم وأصدقائكم عنا، وهذه فيديوهات متنوعة تفرجوا عليها وقولوا لنا رأيكم بيها.